السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم راح نتعرفوا كيفاش نفرقوا بين stick Nivea ال copie و l'original، كيفاش نفرقوا بين الاصلي والمقلد، بما انه رانا في فصل الصيف ودركا يبدا الاستعمال، الناس كامل تستعمل les sticks، تستعمل les déodorants. كاين ال copie راه متوفر في السوق الجزائرية بكثره. بالتالي حبيت ندير لكم فيديو كيفاش نفرقوا بين stick original و stick copie. حذاري حذاري بزاف، لانه راح يستعمل هذا مباشرة على الجلد، قادر تكون فيه مواد كيميائية خطيره، يسمى يقدر يدير لكم امراض. دركا هذو هما les deux sticks. كيفاش نقدروا نعرفوا ال copie من l'original؟ كيما راكم تشوفوا، est-ce que هذا copie original؟ نبداو، شكون فيهم الاصلي شكون المقلد؟ ايا تقدروا تعرفوا الاصلي من المقلد. هذا هو الاصلي وهذا هو ال copie. كيفاش؟ صح، هذا الاصلي وهذا المقلد، هذا l'original وهذا ال copie. OK، الحاجة الاولى اللي نشاهدوها ال bouchon تاعو. الى راكم تلاحظوا كاينين هذو السنين، هذا في الاصلي كاين، في ال copie ما كانش. هذا ال copie ما فيهش. هذه العلامة الأولى. العلامة الثانية، l'étiquette تاع l'original تلقاها مفينية مليح، تمسها هكذا تلقاها مفينية وتلقاها راكبة قد قد. شوف، تحس بلي la qualité تاع l'étiquette تاع sticker qualité طالعة، تلقاها مفينية مليح وراكبة مليح. اما في ال copie تلقاها ناقصة، la qualité تاع l'étiquette تلقاها ناقصة. en même temps قادر تلقى لداخل تحت l'étiquette كاينين les bulles d'air، يسمى كي يركبوها يخليو الهوا من تحت، ماشي كيما l'original تلقاها مركبة مليح ومفينية. هذه هي ال copie. شوف l'étiquette، لا تقدروا، ها هنا تلقى كاين الهوا تحت l'étiquette. في l'original مستحيل تلقى هذه. دروك نزيد نعطيكم علامات اخرين ساهلين خلاص. على بالي l'étiquette ماهيش تبان لكم مليح، صح. نكملو، قلنا هذا l'original وهذا ال copie. صح، حاجة واحدة أخرى من التحت، شوف l'original la date تاعه، راكم تشوف la date، تلقاها منقطة، هاي تبان هكذا، هاي تبان مليح، بظفرك ما تنحاش، تبقى تبان normal. درك تشوف ال copie هاي وراها. درك نسيو est-ce que طير ولا ما طيرش. هاك تشوف، تتفاصى عادي، تقيسها برك، يقيسها الماء ولا تقيسها بظفرك ولا تبدا تسيبريما. حاجة واحدة أخرى، même في ال liquide تاع stick، شوف ال copie، شوف l'original وشوف ال copie، ماشي كيف كيف. l'original يجي شوية clair وال copie يجي ماشي transparent بزاف. اللي يقول لك نعرفها على ال double étiquette، non، ما تقدرش تعرفها على ال double étiquette، puisque في زوج فيهم double étiquette، في زوج فيهم double étiquette. هذه ال copie درك تشوفوا معانا l'étiquette، هذه l'original، ها هو l'étiquette تاعها. هذه l'original، تجي made in Germany، وهذه ال copie ثاني فيها double étiquette. كاين اللي يقول لك، نعرفها l'étiquette فيها double étiquette، même ال copie راهم يخدمو في ال double étiquette normal. واش هو؟ شوف، ما تجي تنحي لها étiquette، شغل l'étiquette لازقين في بعضهم. هاك بالذراع باش قدرت نحيها. كاينين قرع اللي ما يفينيوهمش مليح. اسمحولي راني نصور بيد ونخدم بيد. فيها double ticket جيرماني normal عادي، بصح هنا لو كان تتولهو تلقى الكتبة شغل داخلة في بعضها direct. هاي الكتبة، وتزيد الحبر يبقى لاصق في ال étiquette الفوقانية، même la qualité ناقصة خلاص في ال étiquette. Par contre l'original شوف كيفاش مفينيا، شوف مكتوبة مليح وكلش، la qualité تاع ال étiquette طالعة بزاف. هنايا شوف la qualité، ان شاء الله تبان لكم برك. Voilà شوف الكتبة كيف راها مخلطة في بعضها. شوف هنا الكتبة هذه، زدت لكم علامة واحدة أخرى. ثاني des fois وين تلقى القرعة تاع l'original impossible تلقاها محلولة، مستحيل تلقاها مسكرة ومزيرة normal. تاع ال copie تلقاها تقريبا محلولة. هاك تشوف شغل حاطين غير ال bouchon برك. نتمنى انكم استفدتوا وبارطاجيو الفيديو ال maximum باش الناس كامل تعرف، تولي تعرف تفرق بين ال copie وال original، لانه كاينه quantité بزاف راها تدور في السوق الجزائريه من هذا الصنف، وكاينه ناس قادره تستعملو يمرضوا منه. بارطاجيو la vidéo باش الناس كامل تستفاد. بالتوفيق، اشتركوا في القناه وعاونونا ب j'aime. بارك الله فيكم.